مرحبا، كيفكن؟ اليوم عنا تطبيق جديد كمان لمشاهدة الأفلام والقنوات المشفرة، رياضة beIN Sport، أو القنوات الثانية Sky Sport أو قنوات الأفلام الأجنبية ال OSN وبعض القنوات العربية والأجنبية كمان. طبعا التطبيق كتير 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 حلو، مثل التطبيق اللي شرحت لكم إياه بالمرة الماضية، ال live TV، live stream. كمان الحلو فيه بيشتغل على أي سرعة انترنت، ما بده سرعة انترنت قوية كتير، ما فيه تقطيش، بس فيه علة صغيرة انه كثرة الدعايات فيه، اللي هي اول ما تفتح القناة راح تطلع لك دعاية، تعمل رجوع بيمشي الحال. اذا التطبيق هذا هو، كل الروابط راح تلاقوها اسفل الوصف بالفيديو. لا تنسوا تشوفوا القناة وتعملوا اشتراك اذا عجبكم الفيديو، ونبلش على بركة الله. اذا التطبيق هو Soft Stream، مثل ما شايفين واجهة بسيطة للبرنامج، ما فيه تعقيدات كتير. مقسمين لكم القنوات الباكستانية، ال Indian، البنغلاديش، أفغانستان، Arabic، ما بعرف شو هيدا، South India، ال sports الرياضة، القنوات الإسلامية، قنوات ال kids الأطفال، ال UK وال USA، فرنسا، فلبين، إلى آخره، كله مقسم مقسم. نحن بهمنا القنوات الرياضية. إذا مثل ما شايفين، بس بدكم تعذروني هالمرة لأنه مثل ما شايفين هاي الدعاية، بس تعمل رجوع خلص راحت الدعاية. وأول ما تفوت على المحطة بدكم تعذروني ما راح أقدر أشغل قنوات رياضة، لأنه المرة الماضية لأني شغلت قناة رياضية أكلت مخالفة عن طريق ال beIN، لأنه فتحت وشغلت عليها فأكلت مخالفة ل6 شهور، فما بدي أرجع أقع بنفس الغلط. بس بأكد لكم كل القنوات اللي هون شغالة 100%، ما عليكم إلا أنتو تشوفوا القناة اللي بدكم إياها، بس تكبس عليها وبس تطلع لك الدعاية تعمل رجوع لورا للخلف، والقنوات كلها شغالة على ضمانتي. إذا نرجع لورا، راح أفرجيكم الأفلام. مثل ما شايفين ال OSN Movies HD، هاي الدعاية. نرجع لورا وشو رأيكم؟ تابعوا الفيلم. طبعا من دون تقطيع، full HD وعلى أي سرعة انترنت. أنا عندي سرعة الانترنت 2 ميجا أقل شوي. فينا نشوف قناة تانية كمان، نعمل رجوع، بس هو الدعايات شوي راح تزعجكم، مو مشكلة. نفرض OSN Movies Comedy، كبست أنا ولا ما كبست؟ كبست. إذا مثل شايفين هاي الدعاية، بس نعمل رجوع ولاحظوا إنه ما في تقطيع بالمرة. إن شاء الله يكون التطبيق عجبكم. سامحوني لأنه ما راح أقدر أفوت قناة رياضية، بس أنا بأكد لكم إنه كله شغال، فيكم تجربوه وتدعوا لي، ما بدي غير هيك. وإذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تشتركوا بالقناة وزورونا في التطبيق الثاني كمان نشوفه. ولنفرض هاي National Geographic لمحبين القنوات الضيعة، وكله full HD وعلى كيفكم. أنا حبيت هيك بس شرح مختصر، مثل ما شايفين. مثل ما شايفين هاي القنوات الهندية اللي بحب. يتابع القنوات الهندية. هاي قنوات زي سينما. طبعا اللي بيحب كمان يتابع الأفلام الهندية كمان كتير حلوين، زمانتي كنت تابعهم، أنا هلأ بطلت أتابع أفلام. قنوات سبورت. إذن كل شي قناة مقسمين، فيكن انتو، ما راح احط ال beIN مشان ما تقولوا له انه يرجع يجيني نفس المشكلة. راح اجرب قناة أرينا. انتو شنو شايفين، هاي قناة رياضية وبتبث كل الدوريات. الشبكة هاي full HD مثل ما شايفين، نابولي وباليرمو الدوري الإيطالي. إذن الله يسترنا ما نرجع ناكل حظر. فبتمنى منكم إذا عجبكم الفيديو وعجبكم التطبيق شاركوه مع أصدقائكم، ولا تنسونا من دعمكم، و bye.